تمكن باحثون من إطالة عمر الفئران ومحاربة الشيخوخة بطريقة جديدة تابعوا معنا هذا الفيديو كلما نظرنا إلى المرآة فإن أكثر شبح يلاحقنا هو تعرض هذا الوجه الجميل للشيخوخة والكبر يوما ما هذا فضلا عن شبح الموت القريب إذ تشير الإحصائيات إلى أن متوسط الأعمار لسنة 2016 بلغ 72 عاما يحاول الباحثون من سنين طاويلة معرفة أسباب الشيخوخة ومن ثم العمل على هذه الأسباب وبالتالي إطالة عمر الإنسان قصر تيلوميرات والشيخوخة تحوي الكروموزومات في نهايتها على تتابعات من النيو كليوتيدات تعمل كغطاء لحماية الجينات ويطلق على هذا الغطاء التيلومير يقصر طول هذا التيلومير في كل عملية انقسام تقريبا الآن يمكنك أن تفكر ماذا سيحصل لو تتابعت الانقسامات إلى درجة أن التيلومير الباقي كان غير كاف لحماية الجينات ستتعرض الخلية في هذه الحالة بسهولة للطفرات ولتفادي هذا الأمر توقف الخلية من انقسامتها وبمرور الوقت يحتاج الجسم إلى استبدال خلايا مكان آخر أو تعويضها لكنه لا يستطيع كما ستبطأ قابلية تلك الخلايا على صنع البروتينات وبالتالي تضعف مختلف أجهزة الجسم وهو ما نراه واضحا في الشيخوخة ما الحل؟ يوجد في الجسم أنزيمات تدعى التيلوميريزات تحاول منع تقصير التيلومير أثناء عملية الانقسام لكن لسوء الحظ فإن عدد هذه الأنزيمات المفعلة أو المصنعة غير كاف ليغطي حاجة كل الخلايا اقتراحت الدراسات السابقة زيادة عدد الأنزيمات من خلال زيادة تعبيرها الجيني كانت النتيجة زيادة عمر الفئران بمعدل 25% كما لم تطور هذه الفئران السرطان أو الأمراض المرتبطة بالشيخوخة هذه المرة لم يستخدم الباحثون أي من تقنيات التلاعب بالجينات فبماذا فكروا؟ في سنة 2009 أخذ الباحثون خلايا جدعية متعددة القدرات من كائنات بالغة ووضعوها في وسط زرعي خاص وتركوها تنقسم لمرات عديدة اكتسبت هذه الخلايا الناتجة تيلومترات طولها ضعف طول التيلومتر المعتاد السؤال الآن ما سبب تضاعف طولها وما هو نتيجته؟ اكتشف الباحثون أن تضاعف طولها كان بسبب عوامل فوق جينية نتجت في إيران حية عاشت بصحة جيدة لكن هذه الدراسة القديمة لم تكن شاملة لكن الخلايا إذ كانت تضاعف طول تيلومترات فقط في 30% إلى 70% من خلايا الجسم عزم الباحثون على إجراء دراسة مشابهة لكنها شاملة من خلال تعريض جسم خلايا الجسم جميع خلايا الجسم لهذه العوامل فوق جينية وكانت النتيجة جيلا من الفئران بعمر أطول بـ 15% من المعتاد كما كانت الفئران أكثر نحافة وأقل عرضة للسرطان ترجمة نانسي قنقر